بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن إنما يسرناه بلسانه. الله ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين. لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. ما شاء الله ما شاء الله. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل نحس منهم من أحد أم تسمع لهم ركزا. ما شاء الله بارك الله فتح الله عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. طه
بسم الله الرحمن الرحيم طه أنزلنا عليك القرآن لتشقى وأسعدت ما شاء الله. إلا تذكرة لمن يخشى. بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك. ما شاء الله، أرشدت وأسعدت ما شاء الله. يا سلام يا سلام يا شيخ عاشور. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. بسم الله الرحمن الرحيم يا حافظ السبع الطوال وسورة الرحمن والأمثال والفرقان، يا قارئ القرآن دعوة قلوبنا بتلاوة تزداد بالإحسان. هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار وتاج الوقار. بارك الله في عمرك وصوتك وجمالك، الله يزيدك ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم
محمود كمال النجار، الشيخ محمود عاشور، بسم الله الرحمن الرحيم. تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. بسم الله الرحمن الرحيم. طه أحسنت وأجملت يا شيخ، بارك الله. بارك الله. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الرحمن على العرش استوى.
فاخلعنا عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية فيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى